سلام البنات، j'espère que vous allez bien. نطلعو نهضرو شوية. Par rapport à qu'est-ce qui se passe في البلاد et tout. البلاد كاملة قاعدة تحرق، تيزي وزو، بجاية، عنابه، صحراء. سعاد سلام حبيبه، ça va؟ جزائري وافتخر، سلام ça va؟ انا نحاولكش la chaîne تاعك، الحمار هذاك تاع ريبيكا تاع فريد هذاك. شفتي la vidéo اللي درتها البارح الاخرى؟ واغد سلام حبيبه، ça va؟ ميلينا اويويو، واش حوالي اليوم؟ امل بوبا دي زاد، ça va pas. انا نقول لكم علاه ça va pas، parce que par rapport بلادي اللي قاعدة تحرق وتبقى شفايه للعديان، voilà. Parce que بلادي elle est trop visée، parce que بلادي دوك نهضر معاكم الكل حتى سكيك داتانك ربي يستر. بلادي elle est belle، بلادي فيها الثروة، بلادي فيها واحد المناظر خلابة. شوفوا انتم parce que كاينين وحيد عايشين تماتك. امل ميميلا دوك نهضر معاك الكل. ماجدة، بلادي فيها واحد المناظر خلابة. انتم ما تعرفوش الشيء هذايا، نقول لكم علاه ما تعرفوش الشيء، ما نقولكمش يعني ما تعرفوش، انتم ما تقدروش تحسوا الشيء هذايا parce que ما كمش عايشين في الغربة باش تحسوا بالبلاد كيما هكا. انا j'ai voyagé un peu pas beaucoup، mais اسمعوني مليح، البلدان تاع العرب بكل راهي مخروطه، راهي كل فيها la pauvreté. ما يجيوش يكذبوا عليكم ناس اخرين ويقول لكم حنا عندنا الصحة وحنا عندنا معاشي. هو انا نعرف كلش، انا شفت كلش. البلدان تاع العرب بكل راهم pauvres، ما كان حتى حاجة تاع صحة. سبيطارات تاعهم كيما السبيطار تاعنا في البلاد، ما كان حتى حاجة تصلح. اللي عنده باباهم صح يروح la clinique tout simplement. دلنا الله يستر، تحرق كلش، ربي يستر. حبيت juste نقول للناس هذوما je sais pas moi، قبايلي شعبي ما نعرفش، هو عاونوا بعضكم كل essayez، يعني essayez يعني نحيو الحريقه ديا. شوفوا الرئيس تاع تونس واش بعث لنا، واش قال كي تزيد عليكم الحرايق encore نزيد نبعث لكم انا تميتك les avions باش يطفيو لنا. ما فهمتش واش حيزيد الحرايق plus que ça، ما فهمتش حيزيد. هذيك المرة هما كانوا عندهم مشاكل، حنايا ما كان حتى مشكل، حنا عاوناهم. Mais وجاه النحس هذوما ما علينا. انا مبقاش يهمني حتى واحد، انا نقول لكم صح، انا نضرب على بلادي درك tout simplement. بلادي avant tout، ما نقول لكم انا نخسر اي حاجة je m'en fous، mais على بلادي نخسر كل je m'en fous. La vérité تقال، حنا عندنا عديان في البلاد. كراميل bien dit ma chérie merci. حنا عندنا عديان في البلاد، و de toute façon هذا الشيء معروف وانتم عارفين الشيء هذايا، وهما اللي قاعدين يحرقوا في البلاد هذيا، وهاكم قاعدين شايفين كل واش قاعد يصرى على الجزائر هذه، واش قاعد يصرى، وما فهمتوش هذا الفيلم كل. هذيك المرة قلت لكم هذاك تاع البويره، هذاك اللي اني هضرت déjà ليز الكاميرا هذاك، يقول لكم ما يشوفوش ابتسام سلام، شوفوا شوية واش شوفوا شوية، ما كان شوية ني والو. كل عام حنا عندنا العيد وكل عام حنا نشويو، ما كانش الحرايقه ديا. في النهاية الحكام الشهر انا جايتكم، الناس من الخارج قاعدين يحرقوا في البلاد تاعنا، وما امير ديزاد قاعد يحرض في الناس، زيطوط قاعد يحرض في الناس. انا نقول لكم صح واش كانش ما كانش. علاه ما هضرتش بن الزيره، علاه ما هضرتش مع على الاخرين tout، ما نهضرش على الاخرين parce que قاعدوكا قاعدين صوفيا هذوك الكل قاعدين يدافعوا على البلاد، mais الاخرين ام يحرضوا في الناس. OK d'accord، حنا عندنا نظام فاسد، OK، وما نقولكمش الحكومة كل فاسدة، اي فيها اما مازالوا نساء اللي يحبوا البلاد، ومازالوا رجال اللي يحبوا البلاد تاعهم ويخدموا pour البلاد تاعهم. Mais qu'est-ce qu'il y a كاينه واحد الفئة عوجه وكاين واحد الفئة صالحه، وما همش قادرين، يعني ما همش قادرين يصلحوا البلاد هذيك ويتفاهموا في بعضهم. هذا هو المشكل تاعهم، voilà. Donc essayez طفيو النار هذه pour l'instant et arrêtez تسمعوا في امي ديزاد هذاك وزيطوط هام داروا. نقول لكم واحد الحاجة، كيف الحكومة زعما هي تحرق البلاد من نتوما مهابيل. شوفوا شوفوا، فكروا بالعقل برك، شوفوا بالعقل والمخ تاعكم. كيف الحكومه، malgré c'est un نظام فاسد، وانا ما نقولش كله فيهم وعليهم، كيف راح يروحوا هما يحرقوا زعما يحرقوا les villes comme ça؟ واش راح يربحوا هما كي يحرقوا les villes comme ça؟ واش راح يربحوا؟ هاي يقولوا لي. Et le contraire، هم يزيدوا يخسروا من جيبهم، هم يزيدوا دوك يروحوا l'école، يزيدوا يخدموا des meubles، ما عرفتش، يزيدوا يخسروا من الجيب تاعهم. هما الخاسرين، ما همش رابحين في l'affaire. C'est impossible الحكومة دير حوايج كيما هك. فيقوا يا ناس، كاينه ايادي خارجيه، وانتم فيقوا بعضكم. ولي تشوفوا étranger تمتك في البلاد هاك، عم بالكم واش ديروا له؟ C'est tout. La police طريحه تاع كلاب. السلام عليكم. نحوسوش نفهموا كي وصلت حتى البلاد كاملة تحرق. Non، je suis désolée، ما بقيناش نسكتوا على الشيء هذايا. تسامح حمتو كامل هما بزاف بزاف قاعدين يتحرقوا بزاف دوك الولايات. والله je sais pas quoi dire et tout، je sais pas quoi dire، je suis pas bien par rapport l'histoire تاع ريبيكا. هاكم شفتوا la vidéo اللي فاتت et tout. Toute façon، هاو الراجل قال كلش وما تقوليش كذاب ولا ما عرفش هو. هيا سيدي، دركا نوليو في l'histoire تاع ريبيكا. ريبيكا ماهيش مسلمه، وريبيكا ماهيش جزيريه، وريبيكا ماهيش مغربيه. باش نكونوا هنايا، هادو ثلاثة ما كانش، ما عندهاش ni جزيريه ni مغربية ni مسلمه. هي حبت تشيع بزاف، وهاك عم بالكم l'histoire تاعها c'est quoi، وباش تزيد تخدع الجزائر تاعك، فهمتوا؟ باش توصل في واحد القمه وزيد تخدع الجزائر تاعك. انا نقول لكم صح، هي ماهيش مسلمه. Bon، راك شفتوا يا اخي كلش البارح. قالوا الطفل هذاك اللي يعرفها، ما تزيدوش تقولوا الطفل هذاك جبتوه وكذاب وما نعرفش. ها يا سيدي، كاع الطفل كذاب وما نعرف منين جبناه وما نعرفش. ها يا سيدي، هيا juste comme ça et tout. هيا نشوفوا هذيك التوحيمه اللي عنده لهنا، ونشوفوا البنات الخانة اللي عنده لهنا، لكن الطفل هذا قاعد يكذب vraiment. Mais arrêtez، فريد راهو كذاب. Du moment روح قلنا له باللي روح جيب certificat من عند gynécologue وما حبش يجيبها، وخرج قاعد يبكي وانا درتولي وانا درتولي. اعرفوه بلي كذاب. علاه يعني ما يروحش certificat ويخرج يروح يبكي؟ افهموا مليح، parce que نهضر مع الناس هادوما، الناس هادوما العبيد اللي مش حابين يفهموا. ما نهضرش معاكم نتوما les fans تاعي. Je m'excuse على الفيديو اللي درتو avant-hier اللي سبيتو كلش، نعتذر منكم بزاف حبابي وبناتي وليداتي. Il fallait pas نهضر كيما كاك. Je me suis énervée، سمحوا لي، je suis vraiment désolée، parce que خرجوني من حبل عقلي. نقول لكم علاه خرجوني من حبل عقلي، parce que هذيك الشيبانيه النار، هذيك العزوزه هذيك، اني عرفت بلي مش جزيريه، parce que كون جات جزيريه vraiment تخرج بوجهها كيما هاك وتهضر. Elle est tunisienne، c'est tunisienne. Donc parce que كون جا عندها هذا، نقول لكم لو كان تونسي، كاين واحد تونسي انا هنايا دز معاه، ما عباليش. انا توانسة قوابده وتقعدوا قوابده tout simplement، parce que regarde واش قاعدين ديروا لنا. بلادنا قاعدة تحرق، بلادنا قاعدة تحرق باش تبعتوا لنا طيارات. ما تبعتوناش طيارات. علاه ما تبعتوش طيارات نتوما؟ À chaque fois تصراو خيضه في عندكم، ديما احنا الاولى. جاية تقول لك خافت وما رقدتش. شوف شوف، نفهمكم واحد الحاجه، انا ni خفت ni والو. انا خرجت كيما كنت متعصبه parce que كاين حوايج يتقالوا وكاين حوايج ما يتقالوش. باش نشكيو احنا حوايج، باش نشكيو احنا على واحد هنا يجي يكلاشي واحد، c'est que vraiment يكون امية ما يعرفش القوانين تاع يوتيوب، وباش يحط يقول comme quoi harcèlement. ما كانش harcèlement هنا. هنايا في اليوتيوب هنا n'importe qui attaquer n'importe qui، ما كانش harcèlement، d'accord؟ نزيدو نروحو للموضوع تاع فريد. فريد قلت له انت يا فريد راك راجل، راك راجل متحول جنسيا. انايا ما سبيتلوش العرض تاعو، يعني يروح يشكي، يحكموا la police. اسمع مليح، يحكموا la police، يقولوا له oui قالت لك متحول، est-ce que انت متحول ولا لا؟ هو تميت كي جبدوا الكواغد، كي جبدوا la pièce d'identité. يقولوا له oui انت متحول. قولوا لنا، جبدنا l'extrait de naissance تاعك plus la pièce d'identité. يجبدوا لهم، يلقاو في la pièce d'identité féminin وفي l'extrait de naissance masculin. Donc ما اتهمتوش في الشرف تاعو ويعطيوني الحق ليا انا، وهو المتهم، هو اللي حرض في الناس، هو اللي قاعد يتمسخر بالناس، c'est pas انا اللي قاعدة نتمسخر، فهمتوا؟ انا قادرة نجيب عليه الحق. Donc اما هذيك العجوزة النار، هذيك التونسيه، تفو على الكماره تاعك، سمحوا لي. نقول لك واحد حاجه، انتيك ما تعرفيش la loi مليحه. انت تقولي انا عماد وعنابي وما نروحش البلاد، ما نعرفش جئت انا من البلاد، وعيطوا لي موح وما نعرفش هو. نقول لك واحد حاجه، انتيا حسبتها لعبه تمسخيره ديك، تضحكي على الناس وحاسبه هذا الشيء اللي قاعدة تقولي فيه تمسخيره. انتيا راني قادرة نروح نشكي بك، قادرة نهز la vidéo هذيك ونروح نشكي بك. انتيا قادرة نروح نشكي بك. نقول لك على نشكي بك، انا مانيش حابه، بصح كي كنت طلعيها لي في الدماغ تاعي vraiment انا نديرها لك. نهز الفيديو هذاك نقول لهم المراة هذيا قاعدة تهضر على العرض تاعي، parce que انا مراة وتقول هنا في les réseaux sociaux تقول بلي انا راجل. يقولوا لي madame d'accord، نعطي الكواغ تاعك، انا ما كان حتى مشكل، نجبد la pièce d'identité تاعي ونجبد l'extrait de naissance تاعي. Donc l'extrait de naissance تاعي و la pièce d'identité تاعي مرا، مانيش متحول. Donc هي هضرت في العرض تاعي، نقدروا نعديو في tribunal وتقدر هي تخلص لي une somme، والله الحبس، والله ما عباليش واش راح يصرى لها. وتميتك يجي فريد رابحي يخرجها من الازمة ديكا، والله يخلص عليها هذاك ال dommages intérêts تاعي، vu que je suis malade des nerfs et tout ça، ندخلها في ال déprime et tout ça، voilà. شوفي يا عجوز النار، يا شيبة النار، كي ما تعرفيش حاجة ما تهضريش عليها، parce que فريد رابحي راهو ما يفككش في المشاكل هذه، المصايب هذيك ما يفككش منها فريد رابحي. اخطيك مني، اخطيك، اني نعرف القوانين بزاف، اني قادرة نشكي بك. واليوتيوب هذا واحد ما يشكي بواحد، n'importe qui peut clasher n'importe qui. بصح انتيا راكي قاعدة تهضري في حوايج غلط. راني مراة وعندي ولاد، يعني ما تقدريش تحطي عليا البلا هذا والباطل هذا وتقولي راني راجل alors que je suis femme، هذه كذبه. بصح انا نقدر نقول على فريد راهو متحول، normal، parce que فريد صح متحول. Donc انا اللي رابحه في l'affaire هذه مدام، ماكش انت اللي رابحه في l'affaire هذه. Et arrête تتمسخري وقاعدة تهضري في n'importe quoi، même les fans قاعدة تسبي فيهم، تسبي في الناس كل. وش ريبيكا تسب في الناس كل وانت تسبي انت ما وش بيكم يا ناس؟ والله ما فهمت والو، اقسم بالله. Bon، هذا واش حبيت نقول لكم. Essayez، je sais pas، essayez تعاونوا بعضاكم كيف تنحيو الحريق هذا، واللي تلقاوه étranger تميتك في البلاد اعطيو الحس، اعطيو الحس، ما تخليوش tout simplement، وعيطوا له même la police. ولكن حكمتوا هذاك اللي عيط شوية شوية تاع العيد هذاك وضربوه، ما كاين حتى مشكل، اللي ما عندوش حيصرى عليه والو. و الك نحبك، ميرسي ميرو. انا ما شفت، سمحوا لي، عداو لي messages بزاف. هذا واش راح نقول لكم البنات، ولادي بناتي، صح على بلادكم، vraiment بلادنا مليحة شابه فيها كلش. هيا يا سيدي، احنا نقولوا يعني احنا بزاف في les étrangers tout ça، وكاينين واحد les jeunes حابين يجيو l'étranger، بصح attention، راهي بلادكم، راهي تبقى بلادنا، راهي تبقى بلادنا، راهي تبقى بلادنا. Parce que le jour كي نروحو vacances نروحو للبلاد تاعنا وعندنا les parents تاعنا في البلاد تاعنا، فهمتوا؟ اقسم بالله جاتني البكيه. عندنا les parents تاعنا في البلاد تاعنا، عندنا la famille تاعنا في البلاد تاعنا. C'est بلادنا، c'est بلادنا، خصنا نتحدوا. اي بلادنا، ما خليوش بلادنا وما خليوش العديان يتشفاو فينا، ما خليوش يتشفاو فينا. كل واحد يهز سطل تاع ما، يهز طاس تاع ما، يهز n'importe quoi، يدير اي حاجه، يدير même un message، mais ما خليوش بلادنا شاعله كيما هاك. Allez merci، parce que مانيش قادرة نحكي. تشاو.